هاي هو ما شاء الله راس كردي كبير. السلام عليكم كاك كيمن. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نصلي على النبي. اللهم صل على اللهم صل محمد على وآل محمد. ايش كاك عندك مصطفى. جديد؟ ايش عندك جديد؟ رجلان. رجلان ما شاء الله. بس شوف يمكن والله هذا شيء أربعة غريب. مثلي طبي. ما شاء باع. الله. بس باع هاي هو ما شاء الله راس كردي كبير. باع إيه طبي، يعني ايش قد سمين، ايش قد سمين يصير له، يعني هذا صار عضلة ماله هيك ينزل. هذا مال وزن يصير. ربع طن، 250 كيلو يلبسه. باع ما شاء الله. ما شاء الله. شوف بس شوف الشغل. ما شوف شاء الله، الترتيب. ما شاء الله. ما شاء الله تبارك الرحمن. والله ما اعرف شنو هاي باراشوت. شيء شوف غريب كاك كيمن، ليش؟ هذا سمين وضعيف يلبسه. هذا الرجلان درجه يك. هذا ما والوانه شنو يوقع. كاك كيمن؟ والله ألوانه؟ كاك مصطفى ما عنده الوان. لون واحد. لون واحد. هالمرة لون واحد جبت لكم. باع ما شاء رجلان الله درجة ما شاء تبارك الله. الرحمن. عندنا هذا جملة ومفرد. يشبه الغفاش بس هو مو خفاش. هو نفس الشيء، يشبه الرجلان تقريبا. وغفاش كلها هاي نفس الشيء، نفس بس الشيء. بعد مطلعين الاسم. ايه هو كله نفس بس الشيء. الاسم يختلف. والله نفس الشيء، هو بس سووا اسم 100 اسم عليه. قماشة شنو كاك كيمن؟ حبيبي. نسينا. روسي. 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 انت بس تشتغل قماش روسي، روسي درجه هيك. وبشرط حراري ما يوقع. جملة ومفرد. 100%. جملة ومفرد. جملة ومفرد عندي. كركوك راجستر اول محل اللي طب جوا مكتوب هيمن وحمود ايطالي. او سوق الجديد بصف الخيام، اول محل باسم هيمن وحمودي الايطالي. وعاشت ايدك يا والله مصطفى. يرزقك عيوني حبيبي. كاك يمن ورده.